السلام عليكم، صباح الخير، كلشي مزيان، احوال مزيان. الرحلة ديالنا مازال مستمرة، حنا مازالين في اسطنبول. ان شاء الله هذا النهار عاد عاوتاني غادي نمشيو نضربو واحد الدورة صباحية، نكتشفوا شوية الجوانب ديال هاد المنطقة ديال بيوغلو. voilà المنطقة الشعبية، لاقاش بغينا نهربوا من بعد شوية على داك البلايص المعروفين اللي كيكونوا عاطينهم واحد الاهتمام بزاف، وهذا نمشيو نكتشفوا مناطق شعبية كيفاش كيعيشوا الناس ديال تركيا. المهم حنا تنضربوا الابطال خايس فيك دابا. ايوا وجد. طلعت. العقبة عاوتاني ماشي مشكل. هاي سميتها هاد قالك هادي. قالك. سميتها لا. شالجي. تشالجي تشالجي زكاكي بلبل محل سير. يوسف اخي راه حنا هابطين في هاد الهبطه، المشكلة فاش نجيو نطلعو كنا مشينا لهداك الاخر وما شوف دابا غا سير دابا صافي هبطتينا دابا هبطنا. الشارع الثاني. دابا هبطنا، ما نعاودش لكم على الهبطه كي دايرة. ها هنا غادي يبان لكم دابا. ها ضربة نمشيو نجيبو نتقطاو شي حاجة من داك A101 كاين هنايا ان شاء الله، ونشريو معكم شنو كاين تما في داك المحل. voilà حنا دخلنا دابا البيم، ماشي بيم، هذا A101. des produits عندهم الصراحة زوينين. حنا كنا واحد des sandwichs من هنايا ديال dépannage هذا في الليل ولا هذا في عامر. ديرو في الفران. ديال تقريبا هذا شي هكا شي 7 8. مزيانه مزيانه، ماشي تا des fois تتحنسر في الليل راك عارف. اللهم ضرب ساندويتش شي حاجة عارفها مزيانه مسدودة، تترجع تزيد دير الثلاجة عاوتاني في l'hôtel. كاين هاد les sandwichs هادو بحال اللي خدينا خليهم ديال الصحاب ديال ديال الصحاب. لا خصني زيد. هادو بشحال هادوك les sandwichs خديناهم؟ 33 ليرة. هذا عشرين 43 تقريبا، هذا شي 6 دراهم، هذا شي 7 دراهم. ولا كاين فروماج هاد الانواع حتى هو. كاين هادشي عاوتاني ديال هاد les boudins، هذا السمق ها هو. كاين pardon. كيعجبوني انا هاد les produits ديالهم، سميتو الحار، هاد les salades، كاين عندهم هاد الدنجال هذا هكا، عندهم اللوبيا الحار. المهم الحار انا tout ce qui حار الصراحة، والحموضه زين زين. بلاص les limonades داكشي بحالنا. oui ها خضيره وفواكه هذاك الشيء. شوف تبارك الله ما عطيش عندهم زوين. بيع كيوي، سلطات شي بلاصة الدنجال، عندهم الدنجال زوين. الحامض الفلفله هي اللي كثيرة عندهم الاشكال. لا كي دايرة؟ شوف ما ديوش البنان واقيلا هنا رخيص. شحال داير هنا؟ هنا داير 105 مزيان الكيلو، فهمتي؟ كيعملوا ديك الخطرة راه عندهم ولا شوف. عندنا انا خويا راه طاك عليا البارح في الليل، ما كانوش des sandwichs، التمر ها هو موجود، كلشي موجود. ها العدس، اللوبيا كدير 85 ليرة، الحمص 85، العدس 42، اللوبيا 42 على حسب la qualité. تبارك الله كاين زعما داكشي على rigueur. بلاصة ها الشاي ضروري. ايوا Oo, hafif pembe olan. اتاي اخويا غنمشي. ديال الرزق عرفتي عليه؟ باش كنا مشينا عندي هذاك حلويات خلاص داكشي. الرخاء. في الاول صراحة كانوا كيجيبوا لنا الحلويات ديالهم هنايا في زعما في بيم في المغرب، ولكن من بعد ما بقاش بزاف ديال les choix. انا كنعرف وقيلا خلاو غير بحال هذا، ياك يوسف؟ خلاو بحال هذا هو اللي كاين في المغرب. وهذا مكان. المهم جينا خدينا داكشي المهم. يلا المهم حنا نمشيو دابا. هما هادوك les offres اللي تيديرو حتى هما في la semaine. Les pâtes داكشي ديال الطاسات و العيالات، داكشي اللي عزيز على العيالات. هادي قديمة، هادي واقيلا اللي كتنشف النعناع عقابة. قديمة شحال هادي كانت عندنا. هادشي اللي كاين. ها العقبة من عمي. هذا السبيطار في الحومه ديالهم. من خلاه. اشكال هما هذاك العلم ديما ديال تركيا تتلقاه دايرينهم حدا الباب، هو وصورة ديال اتاتورك. oui اغلبية تيديروها. oui عيط جبد. وفي الازقه ديال هاد بيوغلو هادي كيديروا هاد اللعيبات هادو باش ما يطلعوش الطوموبيلات في sens interdit. Ce qui fait حتى على الواحد الا جا يرد البال لا يمشي يضرب الله يستر رجليه معاها ولا. الله الله الله. خلاص هذا هو l'hôtel حنا فين كاينين دابا. Oui Auto Opéra، Auto Opéra كاين جاي قريب لميدان و ميدان تقسيم مزيان صراحة. حتى le prix اللي يحسبوا لينا à la rigueur، ومرتاحين في la chambre الاولانية في ال premier étage. Oui لقاش كان عطانا واحد la chambre، انا كنت réservيت واحد la chambre بلا ما نعرف صراحة، ما قريتش، كانت لتحت ما ارتحيتش ليها، ولكن السيد تفاهمنا معاه وبدل لينا la chambre الصراحة بلا اي مشكل. ها هو مزيان، جا واحد 400 متر، même pas 400. الله يبارك فيك، الله يحفظك. تبارك الله فطورات موجودين، الخير موجود تبارك الله. خاصة اللي يجي ان شاء الله حتى الفطور الا جبناه هنايا ضروري نجيو نفطروا. الله يكبر بك. Voilà فاش كتخرج كتلقى directement الجامع، كتلقى الطاكسيات اللي كيديوك للاقصراي directement، كتلقى هنايا ال souterrain normalement كاين فيه les bus، كتمشي directement فين ما بغيتي حتى هي. داكشي كامل كاين في l'application، كاين في les applications. خلاص بغيتي تمشي في طاكسيات كبار، ها هما كتمشي في طاكسيات كبار كيتقاموا رخاص. Voilà المهم انا غادي نحاول نعطيكم juste les points les essentiels بالنسبة لشي واحد اللي يلاه جا بحال دابا لتركيا، جا لاسطنبول ولا هادي ها بلايصه فين كيبيعوا الورد. هنا ميدان تقسيم. هنا ميدان تقسيم، des fois تيكون des activités، موسيقى هنا. المهم هي فين كيتجمعوا الناس بزاف. Sinon كاين كدوز directement لشارع الاستقلال، تهبط ليه. نعم سيدي، نيشان كيبقاو لك غير les magasins و الماكله، حتى كتخرج في غلطه غلطه، كتزيد تهبط عاوتاني على يديك اليمين. فين كتخرج؟ إيمينونو. كتخرج في ايمينونو. ايمينونو تما عاوتاني كاين عندك البيع والشراء. البيع والشراء عاوتاني، والسوق المصري وهذا مسجد ديال الفاتح. هي صوفيا. هي صوفيا. المهم كلشي كاين، راه كلشي قريب الصراحه، خاصك تمشى شويه. شوف تبارك الله المسجد كي داير، رائع. المساجد ديالهم الصراحة روعه والله. هذا خلاص ترامواي ولا train ولا هذا، المهم كيهبطك لتحت جهة غلطة وتيطلعك عاوتاني من الميدان. زوين، ديكور فيه قديم stylé، كيعطي حتى هو انت ها هو غادي يزيد، كيعطي واحد الطابع جميل. Oui هبطانيشان استقلال كامل، راه عندك واحد 2 كيلومتر ولا 2 kilomètres et demi ديال les magasins وديال les restaurants ديال صحاب ال shopping، اصحاب الشاورما. الشاورما عندهم زوينة الصراحة حتى هنايا. انا تعجبني ديال الدجاج كثر على ديال اللحم، لحقاش هذوك التوابل ديالهم ديال اللحم كيجوني في شكال، كيجوني فيهم واحد المذاق. شوف تبارك الله على رمانه كي داير ما شاء الله. مرحبا. ان شاء الله من بعد. محلات، حوانت، داكشي مستف ريقل. صحاب الدب، المدام كتصوني، قلنا الدب هي تصوني المدام. هذا خلاص، السوق. شوف تا هو تبارك الله كاين فواكه خضار ما شاء الله. هادو. هادي. انا على 15، 3 دراهم. كاين عندهم le choix هما في ها الكيسان تاع هادو خفاف، هادو ماشي بحال اللي ها اتاي. Oui نشوف، ها انت غير الشاي يا شكون اللي خص هادو ولا الاخر؟ ها شو كاين؟ عيران، حليوات، شوف يديروا شو قالوا هما les sandwichs، لا بحال هاد، لا هذاك لا لا ما كيديروش les sandwichs. اجي اش كنقلب هذيك المشطه قديمه، لا ما كايناش، كايناش. هذا مكان صور السبيطار. هذا خلاص، السبيطار، هذا السبيطار راه جاني داك الدرب ديال سوفيتال. لا قدر الله شي واحد، طرات ليه شي حاجة ولا هذا، وراه قبالتو les pharmacies، كاين بزاف ديال les pharmacies هما قبالتو، كاين بزاف ديال les pharmacies، ولا قدر الله ما تعرفش الواحد شنو تجيب الوقت جي. المهم راه كاين في داك الدرب ديال سوفيتال، كتمشي معاه نيشان كتلقى السبيطار الكبير. Pharmacies هما. Les pharmacies كاينين حتى هما، les pharmacies هما واحد حدا واحد، ما عندهمش داك la règle ديال خاصك 500 متر ولا 100 متر. هما الفلوس. فين هما الفلوس؟ فين؟ منين؟ ال guichet، guichet. ما كاينش، ما عندناش. ما كاينش، ما كاينش. هو الطوفان. هذا هو الطوفان. لا لا قريب من البحر هذا في راسك. Galata Port. ديك Galata Port اصاحبي تتحلم. والله شوف شوف شوف. يا سلام يعني. يا شوف شوف جينا مع واحد ال bateau قداش رائع هنا. اي يا سلام. صابنيش والله البحر. ما تيعرفوش هما الجبال، لا ما يبنيوش في الجبال، ما غادي ندوزي القوات كل شيء كاين. مواطيه والله وما قادينش عليها. طاس روح للتعارف. زيد تبارك الله صاحبي كي داير. باقي راه كان كنيسة فهمتي. رجع نسي كانت كنيسة. Galata Port. هنا كيلعبو الدراري الصغار. اليوم الجو مغمغم شوية. شروها هنايا دخلنا ل Galata Port. Galata Port حتى هو جا بحال كورنيش، جا على البحر، وفيه حتى هو les magasins، فيه les restaurants. المهم هنايا ما كاين غير les restaurants les magasins، المهم فين تخسر الفلوس ديالك. هذه هي اسطنبول، زوينة الصراحة. ايوا حنا تنجيو تنشوفو مآثير، تنتقداو داكشي على قدنا، وتعرفوا على الثقافات ديال الناس. ولكن bateau نيت، هذا bateau ديال les croisières هذا. واه تبارك الله كبير. تبدا شوف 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 صورة خايتو في شي شهر الحال هذا. في مارسيل ديال départ ديال فرنسا. والله الا يا سلام كبيرة صاحبي، أول خطرة نشوفو هنا بحال هكا. تبارك الله. راه تيدير بك croisière ديال شي 5 ديال الدول ولا. المهم خلينا نشوف هاد ال market هذا ديال la nouvelle technologie، واش ديال التكنولوجيا. اثمنه تقريبا بحال المغرب، ما كاينش شي فرق. اصبع شحال خديتي من اصبع؟ قسم 35899 قسمها على 5، يلا هادي خديتها ب 8000 درهم. كاين هاد الدرون هادي، اللهم بارك، كي داير هذا. حنا ساعة 5:55، 7180. نقصات اخي، ناقصة الثمن، ولكن ما فيها كانت créateur combo ولا ما كتسمى. هانت ها Flipkart 70199 درون. كاين ممنوع هاد الدرون الصراحة في المغرب، فهمتي؟ حيت كيف ما انا tout ce qui ممنوع وفيه الصداع وهذا ما عندي ما ندير به. عزيز عليا la technologie OK، ولكن باش ندخلو راسنا في شي حاجة اللي فيها اللي ممنوعة وهذا بلاش، هذاكشي غتولي légal. هذا مرحبا، هما les cassettes كنزة. نشوف شحال داير les casques جبال. هذا 2000 ليرة، تقريبا 500 درهم، بحال كيف ما خديتو حتى انا. Les prix ديال هادشي ديال التكنولوجيا وهذا تقريبا بحالنا، ما كاينش فرق. عاد لاخش هما مصولدين. كاين هذا ديال اديداس، les magasins هي ما زارا وكذا، Skechers. مراكا مراكا شنو تقرا هادي اخي؟ كراجا. هاي حنا معكم نجيبو هاد النهار هذا ان شاء الله باش نمشيو نفطرو في مركز الشام للأعمال الخيرية. مراتي وجدتو عاد. هذا حافظ مصطفى، كاين partout هنايا في اسطنبول، هو كاين حتى في غالاطا oui، دار كاع restaurant ديالو. حنا طلعنا الفوق، حتى الفوق كاين les magasins، les restos، المهم les magasins les restos partout. شوفوا هاد الديكور هذا كي داير. سي هذا خونا مول اللحم. ها هنا جالسين عنده شوية الناس، تلقى راه نقص الثمن الناس. المهم هنا في تركيا ما تيصوموش، ماشي كلشي تيصوم، هنا واحد 30% اللي كتصوم هنا. اللهم بارك. انت يا سلام على غالاطا. قداش هذا الباطول بنما. عاوتاني هاد الطابلو هذا راه طابلو. هذا وقيلا بان ليا فيه هنا جميع العواصم ديال واش ديال العالم، ولا وقيلا هذا المدن ديال تركيا. هاد الديانات بعدا، هذه بانت لي انا الديانات، ها الاسلام، ها اليهود، ها المسيح. المهم هادي عندها شي معنى، دابا نبحث فيها. رائعة. من هذا ال port هذا هنايا ممكن انك تشد directement هذيك العبارة، تديك الاسكودار، تديك ترجعك لكالاطا، ياك؟ ولكن واحد البرد راه ما يمكنش. يلا باش نوصلوا، يلا راه باب من هنا. رائع رائع. كي شكل المسجد اخي؟ الناس شي تبارك الله هنا في تركيا ديما سويدي كاملين بحال بحال، كاملين نفس النقاط، نفس الاورتاكول، كلهم بحال بحال، كلهم. ما كاينش لا مسجد هذا فيه غير السرابي عاديين، كاملين كيف نفس ال style، نفس l'équipement، نفس كلشي. سبحان الله سبحان الله. اي والله يثبت قلوبنا على الاسلام يا رب، وتهدي امه سيدنا محمد فدعوة شر يا رب، وترزقنا وترزقكم كل ما تتمنوا في قلوبكم يا رب، وتحفظ الجميع. يلا نكملوا الطريق ديالنا، راه حنا غاديين على رجلينا لمينونو. دابا تبدل ال programme الصراحة، ما بقيناش غادي نمشيو في العبارة، غادي نمشيو directement في الترام. كتجي لهاد ديال بشيكلار، باشيكلار، وغادي تمشي directement الترام. ها هو غادي نمشيو نطلعو حنا نزيدو قدام. voilà شكرا ياك. نعم نمشيو حنا في باشيكلار. ولا بيدوز على ايمينونو. ونيش تقريبا شنطعنا تقريبا 45 ليرة. 42. لا والله لا 42. لا 45. والله خويا 42. والله 42. 42 تقريبا جات واحد 10 دراهم بحال هكا، ماشي 8 دراهم. 8 دراهم. هذا ما كان. ها هو جا، ها هو جا، هو هذا. كان يقشرنا، ما حسيناش كيداش كاع الصوص. Yes. Alors là, on vient de sortir du tramway et on vient d'arriver à c'est ça? Oui, alors c'est bien. Oh, on passera par là ou bien? Non, non, non. Pourquoi? Ah? Voilà, حنايا حنا في هذا نفق عاوتاني. شوفوا انا une fois توصل لهنا غتسمع ديك اللعبه ديال ما تصورنيش ما تصور. Voilà حنا وصلنا دابا لإيمينونو. هنا كاين صحاب السيميت. هذه مسلوقه، سميتها الدرا مسلوقه. تبارك الله هذا المسجد هذا رائع حتى هو. شي غلطه كي كتبان هنايا، يا سلام. اشياء ناخذ اخي شي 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 درا مسلوقه وشي سيميته. ان شاء الله. دابا فينا نمشيو اخيس؟ ان شاء الله مائدة الرحمن. الصراحه ديك مائدة الرحمن ما تحكروهاش، ما تحكروهاش. كاين فيها غير الناس كاين فيها غير اي با كيمشيو ليها اكتشفنا. ايوا الماكله تبارك الله la quantité، يا سلام. La quantité وال qualité. عرفتي علاش؟ لقاش تلفنا الصراحه هنايا شنو غادي تاكل في الفطور، هما تيجمعوا عليكم داك الشيء كامل مكمول وتيعطيوه لكم في pack ديال الاشتراك اليومي فابور. هذا ما كان. يلا نشوفوا عاوتاني ونوريكم. بحال تتباع ب 1000 1100 1000 والله الا 1100 لقينا البارح هذاك ال repas le même شي 100 200 درهم كاع. ودابا ماشي مشكل، ماشي هذاك هو المشكل. المشكل اصاحبي هي la qualité. لا عندهم داكشي فهمتي؟ هذا كيف قلت لكم السوق المصري، l'entrée ديالو عنده plusieurs entrées. هاد l'entrée هادي جاوي. خير موجود تبارك الله. 180 ليره الكيلو. هذوك الاخرين اصاحبي تيحسب لك شحال؟ شي 1000 وشي حاجه. İstediğiniz kadar veririz ablacığım. Sana bir yemek ayıp değil ya. ها هو الفطور ديال هاد النهار. عطاونا فيه عيران باش التمر هنايا، الحلوه هادي تركيه و اللحم مع الرز والخبز. هذا ما كان، اللهم لك الحمد. وكاين الماء، الماء ها هو بسم الله، كاين الماء حتى هو.